اهلا بيكم في حلقات الشخير ومشاكله. النهارده هنتكلم على الشخير ومشاكله على البنات. معقوله بناته بتشخر؟ طبعا شفنا كتير جدا بنات عندها 17 و18 سنه عندها مشكله شخير. وتخيلوا كتير جدا من البنات عندها مشكله شخير وتجيلي يا دكتور الحقني، انا صوتي طول الليل مامتي بتقول لي انا صوتي عالي، والاكتر من كده عندي مشكله ريحه وحشه في بقي بنتيجه فتح بقي طول الليل، الهواء بيدخل، التهابات في الحلق، مشاكل. صوت الشخير دي كتير جدا بنات تيجي تقول لي انا مش هقدر اتجوز الا لما تعالج لي حاله الشخير، الا لما تعالج لي اقدر اقفل بقي، الا لما تعالجني اقدر اضيع الريحه الوحشه اللي تبقى موجوده في حلقي. فعلا ليكوا حق، عشان كده الكشف مهم جدا، الفحوصات مهم جدا، والعلاج بيبقى سهل جدا لما بنعرف السبب. السبب عباره عن سده في الانف، التهابات في اللوز متضخمه، ترهل في سقف الحلق، وممكن اي حاجه تاني لحميه او اي حاجه. لكن المهم اوعى يبقى عندك شخير ولا عندك شخير وريحه وحشه في بقك ولا عندك كتمه في نفسك وتقولي دي ملهاش حل. بسرعه على دكتور المتخصص في علاج الشخير وهيلاقي الحل على طول ان شاء الله. مع تمنياتي بالصحه والعافيه، دكتور هشام ابراهيم.